السلام عليكم. اليوم غنديروا تمرين 21 صفحه 65 ماكسيمات دوزيام اني كوليج. طلبوا مني شي تلامذ وكنعتذر تعطلت شويه ما حطيتوش في الوقت. المهم اسمحوا لي. التمرين تيقول sur la figure ci-dessus les points F, G, H et J sont les symétriques respectifs des points A, B, C, D et E par rapport à la droite D, tels que A, B et D sont alignés, BC égale 5 cm, E est le milieu de AC, ABC égale 30 degrés. عندنا هاد لا فيغور هي عندنا هنايا هاد لي بوين F و G و H و I و G هما لي سيميتريك ديال النقاط A B C et E و D يعني ريسبكتيف يعني على التوالي غادي نرسموهم. وعندنا المعطيات اللي عاطينا A و D و B sont alignés. A, D, B sont alignés. وعندنا BC كتساوي 5 سنتيمترات. E le milieu de AC et ABC égale 30 درجة. يعني غنرسمو هاد الشكل وغادي باش نمشيو دقة دقة غنرسم معكم الشكل باش تشوفوا مزيان كيفاش نرسموه. عندنا أول حاجة عندنا A B D sont alignés نقط مستقيمية. ممكن نرسمو نقط عادي نقط. عندنا B هنا A و D من بعد غادي نحدوهم. أول حاجة غنرسمو الزاوية العبر ديالها 30 درجة، يعني غادي نرسمو الزاوية A B C العبر ديالها 30 درجة، يعني غنديرو بحال هكا المنقله. هانتوما كنسمنا باش نشوف كيبان لكم. ها هي كنحطوا الاصل المنقله هنا في الراس ديال الزاويه. الصفر كنحطوه على احد الاضلاع وكنحسبوا 30 درجه. عندنا 0 10 20 30 هنا هذه هي 30. وغادي نرسموا الزاويه نديرو الخط A B C. نتمنى يكون واضح لكم. اذا هذه عندنا البي سي كتساوي لنا 5 سنتيمترات، يعني بي سي هانتوما 5 ديال السنتيمترات، هي 5 سنتيمترات. اذا قلنا بي سي 5 سنتيمترات. عندنا هنا ا بي دي سون اليني و بي سي كتساوي 5 او لو ميليو دو ا سي. ا سي دابا غادي نرسمو بالنسبه ل ا عادي غادي نديرو هاكا. هذه هي ا وهذه بي. دي حيت ما حدو ليناش العبارات ديروها فين ما بغيتو. ها هي دي ا ها هي بي سي. هنا عندنا 30 درجه وهنا عندنا 5 سنتيمترات. او لو ميليو دو اسي دابا غادي نرسمو لو ميليو غالبا بقاو ترسموه بالبركار باش كيجيكم مضبوط وكيجيكم ساهل احسن ما تبقاو تقسموه بالمسطره. يعني كنديرو كناخذ البركار كنحطو الشوكه في احد الاطراف تنديرو نصف قوس من الطرفين بجوج الجهتين بجوج. كنحيدو ثاني ندوزو للطرف الاخر ديال القطعه وكنحاولوا نديرو تقاطع ديال الاقواس. يعني هنا كنديرو بحال هكا، يعني هذا هو المنتصف. يعني هاد النقطه اللي الخط هنا غيكون وسط قطعه كيمر من المنتصف، يعني هذا هو المنتصف. هذيك هي او. ومن بعد كنمسحوا هذا الشيء هذا اللي كيكون عندنا هنايا باش يبقى لنا الشكل نظيف. يعني هذه هي او و لو ميليو، يعني غنحاولوا نديروا الرمز ان هذا المنتصف. اذا هادو هما المعطيات اللي عطينا. حنا رسمنا الشكل هو هذا. عندنا غناخذ مستقيم دي كما دايرين هما مستقيم دي كما بغا يكون. اذا غنحاولوا نرسموا لي سيميتريك ديال هاد لي بوين. نرسموا لي سيميتريك دو بي و ا و دي و سي. لو سيميتريك دائما كنستعملوا المثلث، يعني غنحاولوا نرسموا. عندنا
F, G, H, I, G sont les symétriques respectifs des points A, B, C. إذا A دائما غديرو العمودي على المستقيم D. نتمنى يكون واضح الصورة بلاتي. يعني الرسم العمودي تاخدو مثلث يكون عمودي على مستقيم D، وهنا النقطة A غنديرو بحال هكا. نحاول ما نوريكوش بزاف باش ما يجيناش الشكل كامل خطوط، ونكملو الاتجاه الاخر وناخدو من بركار باش نحسبو به المسافه. يعني من المستقيم النقطه A، من المستقيم النقطه A تاخدو المسافه وغناخدوها الطرف الاخر. باردون زازات. يعني هذا هي لو سيميتريك دو A. لو سيميتريك دو A هذه هي F هي لو سيميتريك دو A. دابا غنرسمو لو سيميتريك دو B. نفس الشيء يجي واضح. كناخدو ثاني العمودي على المستقيم D وكيمر من B دائما تعامد ونفس المسافه. ناخدو ثاني البركار، ناخدو المسافه هذه الطرف الاخر. يعني هذه هي جي، عندنا اف جي اش لو سيميتريك دو سي. اش لو سيميتريك دو سي يعني ثاني نفس الشكل. ناخدو العمودي يمر من سي. واضح. يعني هذه هي اش، هذه هي اش. عندنا اي لو سيميتريك دو دي. دي هي هذه كذلك. هناخدو العمودي مر من دي وناخدو المسافة. هذه هي اي هو لو سيميتريك دو دي. بقى لينا جي لو سيميتريك دو او. او ميليو دو سيغمون اسي. ناخدو كذلك ناخدو المسافة. هذه هي جي، هذه هي جي. هذا هو الشكل. هادو هما لي سيميتريك ديال النقاط اللي عندنا. جي لو سيميتريك دو بي، اف لو سيميتريك دو ا، جي لو سيميتريك دو او، اش لو سيميتريك دو سي، اي لو سيميتريك دو دي. هذا بالنسبه للشكل. بالسؤال الاول قال كومبليتي لا فيغور، يعني رحنا رسمنا كملنا الرسم. السؤال الثاني montre que le point I appartient à la droite FG. Montre que le point I appartient à la droite FG. Le point I هي le point I à la droite FG. يعني غنرسمو هاد لا droite FG وهذا FG. يعني غنرسموه le point la droite FG. montre que le point I appartient تنتمي إلى المستقيم FG. بين أن النقطة I تنتمي إلى المستقيم FG. إذن دابا غنبينو أن I appartient FG. بون
ملي كنخدموا بلا سيميتريك ديما كنهضروا النقط والمماثلات ديالها. عندنا الا رديتو البال للشكل مرسوم راه اي ابارتيان، اي راه كتنتمي للمستقيم، وين خصنا نوضحوها. اون جي هي لو سيميتريك دو بي، و اف هي لو سيميتريك دو ا. وعندنا في المعطيات ا بي و دي سون اليني. اذا هاد لي نقط اللي كيكونوا مستقيمين حتى المماثلات ديالهم اللي تيكونوا هما نقط مستقيميه. بما ان هادو نقط مستقيميه حتى المماثلات ديالهم غادي يكونوا نقط مستقيميه، يعني ا بي دي سون اليني حتى جي اف اي هما غيكونوا هما اليني، يعني غادي يكونوا خط كنسميو نفس المستقيم. الا كانوا كينتميو لنفس المستقيم اذا اي غتنتمي لنا الاف جي. هذا هو البرهان ديال سميتو. نمشيو دقه دقه، يعني غنبداو البرهان. دائما كنبداو المعطيات اللي عندنا deuxième question. Montrer que le point I appartient à la droite FG. On a G, on a هي le symétrique de B. G est le symétrique du point B par rapport à la droite D. وعندنا كذلك F هي le symétrique de A. F est le symétrique de A par rapport à D. Maintenant, I, le symétrique de D. I est le symétrique de point D. دائما par rapport à droite D. هاد لي بوين عندنا هما سون اليني. on a A, B et D sont alignés. يعني نقط مستقيمية. هاد النقط هادو نقط مستقيمية. إذا حتى المماثلات ديالهم غادي يكونوا نقط مستقيمية. دونك leur symétrique، كنتمنى يكون واضح لكم الخط. leur symétrique par rapport à la droite D doivent، يعني ضروري هما غادي يكونوا alignés. doivent être alignés. إلا كانوا لي سيميتريك اليني اللي هما جي اف اي يعني هما اليني، alors I appartient à FG. إذا I غتنتمي للمستقيم FG لأنهم يكونوا في نفس المستقيم. هذا هو بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني تيقول quelle est la longueur du segment GH. quelle est la longueur du segment GH. دائما كنتبعوا المراحل مرحلة. دائما نفس المعطيات كنبداو بهم. عندنا هاد السيغمون هادي جي اش شحال
نرسموها. شحال الطول ديالها؟ جي اش. دائما كتمشيو عندنا لو سيغمون اللي عطنا في المعطيات بي سي كتساوي 5 ديال السنتيمترات. بي سي كتساوي لنا 5 سنتيمترات. عندنا هنا اش هو لو سيميتريك ديال سي، و جي هو لو سيميتريك ديال بي. اذا لو سيميتريك ديال السيغمون بي سي هو سيغمون جي اش اللي هو غيكون عندهم نفس المسافه، يعني ايكيديستون، غيكونوا بحال بحال. يعني هنا الا كانت 5 حتى هنا غادي تكون 5. دائما التماثل المحوري كيحافظ على المسافه. اذا غنمشيو للتمرين السؤال 3 غنكتبوا واش اللي قلنا. عندنا quelle est la longueur du segment GH. دائما كنبداو بالمعطيات اللي عندنا. قلنا G est le segment est le symétrique du point B par rapport à la droite D. On a H et le symétrique du point C par rapport à la droite D. On a le symétrique d'un segment est un segment de même longueur. يعني مماثل القطعة وهي قطعة نفس القياس ديالها. Le symétrique d'un segment est un segment de même longueur. يعني غادي نقولوا puisque la symétrie axiale conserve la distance، يعني كيحافظ على المسافة. التماثل المحوري يحافظ على المسافة. conserve la distance alors عندنا BC égale GH égale 5 سنتيمتر. يعني جي اش السيغمون جي اش الطول ديالها غيكون هو 5 سنتيمتر. يعني التماثل المحوري قلنا يحافظ على المسافه. هذا بالنسبه للسؤال 3. سؤال 4 montrer que le point J est le milieu de segment FH. بين ان لو بوين الشكل هو هذا جي غيكون هو لو ميليو ديال اف اش. جي لو ميليو دو سيغمون اف اش. نرسمو القطعه. خصنا نبينو ان جي هو لو ميليو ديال اف اش. دائما كنبداو بالمعطيات. عندنا اش لو ميليو دو لو سيميتريك دو سي. H le symétrique de C, F le symétrique de A, J le symétrique de E. بما أن E هي le milieu ديال AC دونك حتى J غتكون le milieu ديال FH. يعني غيكون عندنا نفس المسافة. يعني هنايا EC غتكون هي GH المسافة GH، وهنا AE غتكون هي المسافة FG. يعني هنا غتكون عندنا هنا تساوي ديال المسافات. إذن بما ان او هو لو ميليو حتى هنا الجي غيكون هو لو ميليو. دائما التماثل المحوري كيحافظ لينا على المسافه. بون قلنا النقط اللي عندنا اش اي لو سيميتريك دو سي. اش اي لو سيميتريك دائما بارابور على droite دي. لو سيميتريك دو C.
par rapport à D. F est le symétrique de A دائما par rapport à D. وعندنا J est le symétrique de E par rapport à D. On a I et le milieu on a I et le milieu de AC. Alors J il y a le milieu de F H. يعني دائما المسافة عندنا هذه لو سيميتريك H لو سيميتريك دو سي جي لو سيميتريك دو او يعني او سي غتساوي لنا جي اش وعندنا اف لو سيميتريك دو ا يعني ا او غتساوي لنا اف جي وعندنا هنا ا او كتساوي لنا او سي اذا هنا اف جي غتساوي لنا جي اش وعندنا جي اونتر اش و اف اذا جي هي لو ميليو ديال القطعه اف اش. التماثل المحوري دائما كيحافظ على المسافه كيحافظ على قياس الزوايا كيحافظ على بزاف. التماثل المحوري يعني كونسيرفاسيون لا ديستانس يعني دائما. عندنا سؤال اخر 5 quelle est la mesure de l'angle FGH FGH هذه الزاويه هذه شحال FGH الزاويه هذه شحال العبار ديالها. نفس البرهان دائما تنبرهنوا به جي لو سيميتريك دو بي اف لو سيميتريك دو ا و اش لو سيميتريك دو سي. وعندنا في التمرين عندنا ا بي سي عندها 30 درجه اذا اش جي اف حتى هي عندها 30 درجه. قلنا ان لو سيميتريك دان انغل سي ان انغل دو ميم ميزور يعني صوره الزاويه هي زاويه كتقايسها نفس القياس. هنا 30 حتى هنا غادي تكون 30. إذا عندنا 5 la mesure de l'angle FGH. عندنا F est le symétrique de A par rapport à la droite D. J est le symétrique de point B. C'est par rapport à la droite D. Maintenant H ça y est le symétrique de C par rapport à la droite D. Alors FGH زاوية est le symétrique de ABC par rapport à D. sur الزاوية زاوية تقايسها les deux angles ont
la même distance, la même mesure. إذن d'où FGH ABC égale FGH égale 30 درجة. إذن الزاوية FGH القياس ديالها هو 30 درجة، لأنها هي الصورة ديال ABC اللي كتساوي 30 درجة. هذا هو التمرين 21. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، انا كنحاول نوضح باش يجيكم التمرين تفهموا مزيان الاسئله. كنوضح لكم يعني كندير داكشي بشويه، كيجي الفيديو شويه طويل، سمحوا لي بزاف على هذا. كنطول وكنتعطل في الحطان الفيديوهات، كنعتذر مره اخرى، وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم الدعم ديالكم. كنتمنى اللي مازال ما تابوناش يتابونا باش يوصلوا اي جديد، وكنشكركم وكنتمنى لكم النجاح والتوفيق في حياتكم. الى فيديو